دايما الاطفال في فصل الشتاء بيصابوا بالسعال وكمان باحتقان الزور. ايه رايكم بقى النهارده لو عملنا بونبونات حلوه كده صغيره كيوت واديناها لهم تساعد شويه وتبقى كوقايه من السعال والاحتقان؟ وطبعا لو هم فعلا تعبانين جدا مفيش غنى عن العلاج، هي دي بس حاجه اضافيه جنب العلاج عشان تساعد شويه، وكمان هتعجبهم قوي وهيبقى طعمها حلو بالنسبه لهم جدا. المكونات على الشاشه، والمكونات سهله جدا زي ما انتم شايفين: سكر، ميه، عسل نحل ونص معلقه كبيره مش اكتر من كده. كمان هحط عصير ليمون، عصير نص ليمونه. هحط كمان قرنفل وزنجبيل بودره. هحط بقى في كسرولة كده السكر بتاعي واحط كمان عليه الميه، وانا بشتغل هقول لكم بقى وانا بضيف بقيه الاضافات بتاعتي ايه الفوائد وايه الحاجات اللي احنا هنستفادها من الاعشاب اللي انا هحطها دي. اولا الليمون، والليمون طبعا معروف انه غني بفيتامين سي، وكمان حلو جدا للمناعه ومخفف للالتهاب. فانا هحط نص عصير ليمونه كبيره. ما تقلقوش البذر ده كله انا هشيله. بعد ما حطيت عصير الليمون هحط كمان ربع معلقه صغيره من القرنفل، والقرنفل بيعالج الجهاز التنفسي وكمان طارد للبلغم. هنزل كمان بنص معلقه صغيره من الزنجبيل البودره، والزنجبيل بينظف الجسم من السموم. وكمان نص معلقه كبيره من عسل النحل، وانا ندمت ان انا ما حطيتش معلقه او معلقتين، ما اعرفش ليه عملت كده، فنصيحه مني حطوا معلقتين. كمان معروف عسل النحل طبعا بفوائده الكتيرة، هو بيطري الحنجرة وكمان بيقاوم السعال. هنا بقى شلت حوالي 469 بذرة اللي وقعوا دول كلهم، مش عارفة ايه البذر ده كله اللي وقع من نص الليمونة. هاخد بقى الخليط بتاعي واحطه على النار. هفضل بقى اقلب، لازم اقلب الخليط بتاعي بالشكل ده، يعني على نار متوسطة، وهيتكثف معايا نوعا ما. هياخد تقريبا معايا على النار من 20 ل 22 دقيقة. بعد 15 دقيقة الاولانيين ببتدي اختبره ازاي؟ اجيب ربع كوباية من المية الفترة من الحنفية، واجيب شوية كده يعني على طرف المعلقة واحطهم تقريبا في ربع كوباية من المية واحطهم لما اوصل لمرحلة يعني مش عايزة اقول الهارد بول اللي هي الكرة الناشفة قوي. انا هقول لكم دلوقتي عايزة اوصل لايه. دلوقتي انا لما حطيت شوية كده من الخليط على المية اداني كرة طرية اللي هي السوفت بول. زي ما انتم شايفين بتتشكل في ايدي بسهولة، مجرد ما انا بطبق فيها كده تلاقوها ان هي طرية جدا، عشان كده اسمها سوفت بول يعني الكرة الطرية. انا مش عايزة اوصل للمرحلة دي، انا سبته 5 دقايق تقريبا كمان، وهرجع برضو اجيب ربع كوبايه من الميه الفتره واخد شويه كده على طرف المعلقه واحطهم في الميه، وهشوف انا عايزه اوصل لايه. الهارد بول هتكون كوره ناشفه قوي قوي قوي. انا مش عايزه اوصل برضو للهارد بول اللي انا بقول لكم عليها، انا عايزه اوصل بين البنين، ولا هارد بول كوره ناشفه قوي ولا سوفت بول كوره طريه قوي. انا عايزه اوصل للمرحله دي اللي هي بمطها كده بتتمط معايا، ولكن فيها يعني فيها شدة او مطة، بس في نفس الوقت بتتقطم. واخدين بالكم؟ زي ما انتم شايفينها كده في ايديا، انا بشدها بتتشد ولكن فيها مطة وبتتقطم معايا زي ما انتم شايفين كده. عشان كده بقول لكم هي تقريبا خدت من 20 ل 22 دقيقة على نار متوسطة، بس اهم حاجة توصل للمرحلة اللي انتم شفتوها دي. وهو سخن لازم اخده واحطه بقى في القوالب بتاعتي. انا حطيته في قالب سيليكون الوافلز. ليه حطيته في القالب الوافلز؟ عشان المكعبات بتاعته صغنططه كده، وانا عايزه اعمل بونبونات صغننه، مش عايزه اعمل بونبونات كبيره. بصوا المعلقه ما استحملتش البونبون لانه سخن جدا. بصوا شكلها كان ايه وبقى ايه. بصوا اتحولت ازاي. فطبعا ما تعملوش كده، واستخدموا معلقه معدن، ما تغلطوش الغلطه بتاعتي. عايزه بس اقول لكم كمان ان القوالب دي انا دهنتها بواسطه منديل ورقي بالزيت، بالمنديل، حاجه بسيطه قوي بس اضمن ان هي تخرج من القالب. بس هي متقلقوش هتخرج لان القالب سيليكون كده كده، بس انا بحب اعمل حاجه يعني دايما بحب يعني اعمل كل احتياطاتي. بعد بقى ما حطيتهم كلهم ادخلها على التلاجة نص ساعه،
وهتشوفوها بعد نص ساعه تبقى عامله ازاي. فات نص ساعه ودلوقتي خرجتها. اخدها بقى واخرجها، او اخرج البونبونات بتاعتي من القالب. بتخرج بمنتهى السهوله لان طبعا القالب سيليكون، وكمان عشان مدهون بالزيت من الاول فبتخرج بمنتهى السلاسه. زي ما انتم شايفين صغننه قوي. لو حابين تعملوها في قوالب شوكولاته براحتكم، بس انا حاسه ان لو هتبقى في قالب شوكولاته يعني الشوكولاته ممكن نمسكها بايدينا ونقطم قطمه قطمه، لكن البونبون بيتحط كله في البق مره واحده، فهتبقى كبيره قوي على بق اولادنا، حتى على بقنا احنا الكبار يعني، فهتبقى صعبه. كمان الاطفال بيملوا بسرعه، ممكن يزهقوا وهي كبيره قوي كده في بقهم، وشويه عايزين يرموها ويطلعوها من بقهم يرموها. فانا حبيت اعملها كده صغيره، ولو حبوا واحده كمان يبقوا ياخدوا واحده كمان، احسن ما تبقى واحده كبيره وضخمه قوي في بقهم وما يقدروش ياكلوها. شكلها حلو، طعمها حلو. وعايزه اقول لكم لو حابين تزودوا البهارات اللي انا حطيتها او التوابل او الاعشاب الجميله اللي انا حطيتها زودوا، بس في حاله لو انتوا الكبار اللي هتاكلوا البونبون ده. لكن لو اطفال ما يفضلش ان انتوا تزودوا اكتر من اللي انا حطيته، لان القرنفل حراق قوي والزنجبيل حراق قوي، فلو عملتوه لاطفالكم وزودتوا الكميه بتاعه القرنفل والزنجبيل مش هيرضوا ياكلوه، هتبقى حراقه قوي في بقهم، ونبقى ما عملناش حاجه، لان اكيد هيرموها يعني، مش هيقدروا يتحملوا ان هم ياكلوها. لكن لو كبار خلاص. شايفين شكلها حلو ازاي؟ عامله رميد كده او نور، شكلها حلو بجد. انا حطيتها في السكريه وغطيتها، تقدروا تغلفوها بورق الشوكولاته بورق البونبون زي ما تحبوا. انا ما غلفتهاش بصراحه، حطيتها كده في السكريه، واللي عايز يفتح ياخد واحده وخلاص. ايه رايكم؟ شكلها حلو وطعمها حلو. اشوفكم فيديو جديد جاي على خير. كنت معاكم هبه المغربي، وباي باي.